هاتريك شوات والافريقي تربح ضد l'Étoile. مشينا الماتش ال Club و l'Étoile، التوقعات الكل كانوا في مصلحة الافريقي، وهذاك اللي صار، برشا فرص تضيع. من بعدهم رينا دخلة من جمهور ال Club، دخلة ال message نتاعها كان ضد المسؤولين في الكورة. ال Club تكمل تاتاكي ويجي البونتو الاول من فراس شوات، بونتو يشبه برشا البونتو لالي. في ال mi-temps الثاني المطر تقوى وتقوى معاها شنعة الجمهور والضغط متاع ال Club. وشوات يمركي الثاني ويكمل هاتريك. فراس شوات كسر برشا عقد لل Club في الماتش هذا، على خاطر اخر joueur مركا 10 بونتو في saison واحدة مع ال Club كان صابر خليفة 2015، واخر هاتريك مركاه واحد من الملاعبيه نتاع الافريقي في البطولة كان ايزيكيل دواسيل في 2012 contre نجم بني خلاد. اخر مرة الافريقي تربح l'Étoile aller-retour كان في saison 2017 2018. بعد الماتش حسينا فما maturité كبيرة من الملاعبيه والفرحه ما كانتش فوق اللازم، والافريقي تخلط على الترجي في الصدارة.